السلام عليكم في فيديو جديد. كنت تفرجت واحد الفيديو، هيا قلت نجرب الطريقة اللي على هلا. هنا عندي زروديه مقطعه بهذه الطريقة، درت الزيت والملح. الزروديه بعد ما ذبالت هكا، بعد كما راكم تشوفوا عندي الزبيب، هنا بعد ما تحمص الزروديه والزبيب تاعنا نضيفو الرز. وهنا نضيفو شوية كركم يعطينا يمدلنا داك اللون الاصفر. هنا طاب الطبق تاعي، هذه اول مرة نجربه، شفته في اليوتيوب. ولا غير بنينه. هنا عندي فول مفور مع قرنون، فول بالملح. الله الله، صحة فطوركم.